طبعا لا تقبل القسم على اثنين. شايف حظوظ فريق الزمالك في هذه المباراة ازاي؟ مباراة صحيح ما تقبلش القسم على اثنين. هذا مباراة نهائي والفائز هو اللي باش ياخذ يعني باش يكون هو البطل وهو صاحب البطولة. حظوظنا وفيرة خصوصا قدام جماهيرنا وقدام الجماهير متاعنا اللي باش يجيو باعداد غفيرة، وهذا مش غريب عليهم، وان شاء الله نكونوا عند حسن الظن متاعهم وناخذوا البطولة هذه اللي يستنوا فيها ناس كتير، واحنا الزمالك ان شاء الله. ايه اللي بتطلبه من جماهير الزمالك في هذه المباراة تحديدا بعد تأزم الموقف هزيمة 1-0؟ تأزم الموقف ماهوش موقف متأزم. تحب تربح وتاخذ ألقاب لازم تكسب، وهذا اللي نشتغلوا عليه وباش بإذن الله باش نطبقوه. نطلب من جمهور الزمالك التشجيع ثم التشجيع، وإن شاء الله ربي يكون معنا وربي ينصرنا بإذن الله. طبعا عمر لعيب الكابتن تاعنا ولاعب كبير. محمود بن تايك كيف نفس القصة. إن شاء الله اللي موجود حيكون يعني حيسد كما نقولوها. نحب نشكر برضو نشوفوا اللعيبة الناشئين من اللي أول الموسم وهما بيشيلوا وهما يعني كان لهم دفعة كويسة في نادي الزمالك، وإن شاء الله ربي معنا ومع الناس الكل. إن شاء الله بطولة لنا إن شاء الله. طبعا قادرين على حظ الآخر بإذن الله. غرفة الملابس غرفة الملابس ايوه، يعني الروح المعنويه اللعيبه مع بعض. انت يعني برضه رغم ان مشاركتك قليله لكن ما شاء الله يعني عندك روح معنويه هايله جدا علشان فرقتك يعني، واحنا ده شايفينه يعني. طبعا هذه نحن نعيشوا مع بعضنا الكل اخوات، سواء نلعب ولا ما نلعبش ولا اي حاجه، يعني لازم نادي الزمالك يقعد فوق، هذا اهم حاجه بالنسبه لي انا. وان شاء الله ربي معنا وان شاء الله نفرحوا جماهيرنا بعد الماتش ان شاء الله. شكرا.